السلام عليكم، معكم نصور اليوم قناة لبناني جيمر. اليوم جايب لكم مقطع جديد من سلسلة يوميات. اليوم جايب لكم ال setup كيف اظبطه وكيف ارتبه. هذا هو ال setup، انا بس عملت خلف الكواليس هاي الانوار تحت الكرسي وال هذا ال setup اللي هشتغل عليه والمكتب اللي هشتغل عليه وهرتبه صرته. هون راح جيب تحت أشرطة البلاي ستيشن، هون أشرطة ال DVD، وفوق ما مش عارف شو هعمل كمان. هون ما هعرف شو هعمل لأنه ما إلها مكان، وهون ما هعرف شو هعمل لأنه ما يعني ما بقدر. هون راح جيب فرش هيك، حط فرش برشلونة بعد ما جبته. راح اركبه. هون حاولت اني اتنيه لانه ما فرش برشلونة طويل ما بيوصل لل setup، ال setup اقصر. هون رتبته وظبطته. هيك بكون انا رتبت ال setup وحطيت الاشياء اللي بدي اياها. هون يمكن راح احط اللابتوب هون، ما شكلي هحط اللابتوب هون احسن. حطيت اللابتوب هون هيك، انا سكره عشان فتح. طيب هون خليني اجيب هاي تاعت الفارة احطها هون. اذا ما في شي باين اعذروني لانه ما كان في انوار. هون هحط السماعات. طيب السماعات رتبتهم ظبطتهم. سلك السماعة حطه direct على طول في الهاي من غير ما اوصله من تحت، او هوصله هيك وصيلة بسيطة عشان ما يبان هيك اسلاك. شبكته باللابتوب. هلا راح جيب الفارة. جبت الفارة حطيتها على تحت الفارة اللي بتحرك، بعدين وصلت السلك من بعيد من تحت الفرش اللي حطيته. استفدت من الفرش انه حط الاسلاك من تحته. لما حطيت الاسلاك من تحت وظبطت الاسلاك ورفعتها وحطيتها على على الكمبيوتر اللابتوب نفسه، ظبطت كل شيء. هون مثل ما قلت لكم هحط انا حطيت البلاي ستيشن بحطها فوق بتاعت ال DVD راح احطها بنفس المكان بس بالجهة الثانية. حطيت بتاعت ال DVD. هون بنكون خلصنا. هلا بدي جيب انوار. هالأنوار تاعت 5 ريال لقيتهم في البقالة، هذه هيك بينفتحوا بينحطوا. أنا راح أختار الأحمر والأزرق على برشلونة لأنه برشلونة تاعتها أحمر وأزرق. هون بحط الأزرق وهنيك حطيت الأحمر. هلا راح شوف صرفة لل mic. ال mic ما بحتاجه، يمكن حطه هون بس اني ما راح احتاجه. هلا طيب هلا راح الشاحن ما راح اقدر احطه، ما راح اقدر احطه هون لانه ما في وسع. راح نميله من هون، اشبك السلك هون في اللابتوب. أمرر الفيش في الكهرباء، من الكهرباء اللي هون. بدي اروح جيب هاي. الازازة هيك، جيب اللون البرتقالي حطه، واللون الأخضر. حطيت اللون الأخضر واللون البرتقالي، حطيتها هيك مثل شغلة. وهون حطيت الأحمر. سكرت الأحمر. وهون في الأزرق، فتحت الأزرق سكرته. هيك كان ال setup هيك مرتب أحسن. هل خليني أدخلهم لأنه ما راح أستفيد منهم. خليني هيك أحطهم في مكان ما حدا بيشوفه. خلصت معظم الأشياء. هون راح أحط مثل ديسكو. جيب الديسكو، هاي مثل الديسكو بس انها على شكل فراشة هيك بتتركب هون. ركبتها، هاي هي. هلا راح اجيب الديسكو. هذا هو الديسكو، حلو هون بس ماني عارف شو هعرضه. شكلي هجيب قلم. بعد ما جبت القلم حطيته فوق، راح أعلق عليه الديسكو. علقت على الديسكو. هيك كان معلقه هون. زبطت كل شيء تقريبا، السماعات، الفارة، الأشياء، الأنوار، السماعات. هذا النور اللي كنت بصور فيه لأنه هون نكون وصلنا لهذا المقطع. أتمنى أنك ما تنسى تحط like وتشترك في القناة. كان معكم.